عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو الثاني من التتمة ديال لا سيري اللي بدينا ديال الماتيماتيك فينونسي. الفيديو الاول ديجا كنا خدمنا برانسيب تاع لي سويت اريتميتيك وشنا بعض التمارين وفهمنا الكونسيبت ديالهم. دابا هذا الفيديو غيكون خاص ان شاء الله بلي سويت جيومتريك. كيف ما درنا في الفيديو اللي قبل، اول حاجه كيخصنا نعطيو لا فورميل جينيرال تاع لي سويت جيومتريك. دونك لي سويت جيومتريك كما كتلاحظوا معايا عندهم جوج ديال الشكل. دونك لوبجيكتيف تاع لي سويت هو نحسب واحد لا سويت اللي كتكون عباره على يو ان. يو ان كتساوي ك بويسونس ان موان 1 يو واحد، اولا الشكل الثاني هو يو ان كتساوي ك بويسونس ان موان بي يو موان يو بي. دونك كما كتلاحظوا ان هنا ديما كاينه ان، هاد ان اللي كاينه هنا ملي كترجع على يو ان. مثلا الا قلنا نحسبوا يو 3 غتكون هنا ك أس 3 ناقص واحد. هاد ناقص واحد ديال ديال العدد اللي كاين هنا، بحيث الا كانت هنا جوج كنا غنديرو هنا جوج. دونك اون جينيرال سويت جيومتريك قلنا كتكتب على هاد الشكل اللي هو يو ان كتساوي يو نتوما حنا من الاحسن نبداو بك طبيعة الحال ك أس ان موان بي فوا يو بي. كاين بعض الكتب مثلا لي زوفراج كتلقى مثلا لا سويت جيومتريك كتبان على هاد الشكل، دايرين يو ان كتساوي مثلا يو بي فوا كيو أس ان موان بي. راه بحال هادي بحال هادي. دونك بما انه هنا كاين الضرب، هادو نقدر نبدل لهم البيز ديالهم بلاص ما تكون هنا مثلا كيلو. دونك كما كتلاحظوا العدد اللي كيكون هنا هو اللي كيكون هنا، كنقصوا منه العدد اللي كيكون هنايا. دونك هادي بالنسبه للسويت جيومتريك، بالنسبه لا فورميل ديالها. ثاني حاجه كيخصنا نكونوا عارفين طبيعه الحال مع لي سويت جيومتريك هو لا سوم. يعني كيفاش كنحسبوا لا سوم ديال لي سويت جيومتريك. كيفاش مثلا لا سوم تاع السويت جيومتريك مثلا كيكون عندنا يو واحد كتساوي مثلا 3، كتكون عندنا مثلا يو 10 كتساوي 9، وكيقول لك حسب لي يو واحد زائد يو جوج اكسيتيرا جيسكا يو 10. دونك هنايا كندوي على البروبريتير ديال لي سوم اولا القاعده اللي غادي نحتاج باش نحسب واحد لا سوم ديال لي سويت، وهذوك لي سويت خاصهم يكونوا دي سويت جيومتريك. طبيعة الحال نرجعوا للقاعده ديالنا كما كتلاحظوا عندي يو واحد زائد اي جوج جيسكا يو ان. حنا من بعد غادي نشونجيو هاد اي واحد بويسكو راه ماشي بالضروره يبدا لك من اي واحد، ممكن يبدا لك من اي 5 اي 6، يعني هادي غنسميو مثلا يو بي. المهم علينا حنا عندنا يو واحد زائد اي جوج جيسكا يو ان. القاعده اش كتساوي ك أس ان ناقص واحد عامل اللي كان ناقص واحد فوا اي واحد. دونك نعاودو نقولو القاعده ديالنا عندنا من اي واحد جيسكا يو ان. وما نساوش كو حنا راه خدامين على لي سويت جيومتريك طبيعة الحال، ولي سويت جيومتريك قلنا كتكتبوا على هذا الشكل. دونك نعاودو القاعده يو ان كتساوي يو بي فوا كيو أس ان موان بي. دونك الا كان عندنا من اي واحد زائد اكسيتيرا جيسكا يو ان، شنو القاعده غتساوي؟ كتساوي كطبيعة الحال هاد كا شكون هو هي مكتوبه لا غيزون هو كا. المهم حنا في هاد الشكل هنا عندنا كا، وفي فين كنكتبو كنديرو كيلو، راه كيف كيف. قلنا كو كا كيتسمى لا غيزون، يو واحد هو البروميي تيرم. الوغ غتكون عندنا كتساوي كما كتلاحظوا على حسب الشكل اللي عندنا حنا هنايا كا و كا. دونك كما كتلاحظوا كا كتكتب في البسط وفي المقام، غير هنا كتكون بويسونس ان العدد اللي كاين هنايا ناقص واحد، وكما كتلاحظوا لتحت غتكون غير ناقص واحد. وكنضربوها فاش في العدد الاول اللي عندنا هنايا اللي هو يو واحد. دونك هادو هما العلاقات، جوج العلاقات الاولين اللي بدينا بهم. ولا فورميل جينيرال تاع لي سويت جيومتريك كتكون على هذا الشكل، ولا فورميل تاع لا سوم كتكون طبيعة الحال على هذا الشكل. السؤال المطروح كو هاد العلاقه اللي درنا حنا دابا علاش حنت بادين مثلا من اي واحد، لان في صريد كان مطلوب مننا نحسبوا واحد لا سوم ديال لي سويت جيومتريك، ولكن كانوا مثلا بادين من يو 5. دونك يو 5 يو 6 جوسكا مثلا يو 20. بمعنى هنا يمكنش نكتب اي واحد، حيت هنا اي واحد بالنسبه لنا هي اي 5. الوغ القاعده الاساسيه الا كانوا بادين من يو بي، دونك بي هو واحد عليه يقدر يكون واحد جوج ثلاثه يكون اللي بغا يكون جيسكا يو ان. دونك القاعده ديال لا سوم اشنو غادي تساوي لنا؟ كنديروا الكسر ديالنا هنا كيو
وهنا كيو. دونك على جوج ديال المرات ناقص ناقص. هنا كي أس اش، هنا كانت أس ان اللي هو هذا، هي في الحقيقة راه أس ان ناقص واحد زائد واحد، بحيث أن هاد ناقص واحد هي ديال هذا اللي كاين. دونك هنا خصنا نديرو ان، دونك باش نبينوها هنا ان، وهنا كاينة بي. دونك كيلو أس ان ناقص بي زائد واحد. دونك هذه هي القاعدة الرئيسية في الحساب ديال لي سوم تاع لي سويت جيومتريك. ناقص هنا ديما غتبقى ناقص واحد، هنا كيو عاوتاني ناقص واحد. هنا فاش غنضربو؟ هنا كنا ضربنا في اي واحد، يعني هنا غادي نضربو فوا او بي. دونك هذه هي القاعدة الرئيسية ديال لا سوم ديال لي سويت جيومتريك. القاعدة باش تبان لكم بشكل واضح، ها هي طبيعة الحال. كو عندنا من او بي زائد او بي زائد واحد زائد 3 بوان جيسكا او ان. دونك ناخدو كا اللي هو لا غيزون، كنديرو أس ان العدد اللي كاين هنا ناقص بي العدد اللي كاين هنايا في هاد البلاصة هادي زائد واحد ناقص واحد. طبيعة الحال ناقص واحد راه مكايناش في الأس، وإنما كاينة لتحت كيف ما درنا هنايا، ناقص واحد فوا او بي اللي هو العدد اللي كاين هنايا. دونك كيما قالو اون فاسون جينيرال. دابا نقدرو ندوزو لبعض التمارين باش نحاولو نفهمو كيفاش كيتعطى التمرين، وكيفاش غادي نفهم بان هذيك لا سويت اللي عندي راها سويت جيومتريك ماشي سويت اريتميتيك، وشنو اللي غيخليني نخدم بهذه القاعده وما نخدمش بالقاعده الاخرى. لاحظوا معايا الاخوان، هنا عندنا واحد المثال قال كونسيديرون لا سويت دوني با يو ان زائد واحد كتساوي 3 ان و واحد كتساوي جوج. il s'agit d'une suite géométrique. دونك باش نعرفوا هما سويت جيومتريك، دو غيزون كا كتساوي 3 دو بروميير تيرم جوج. في الاخر ديال الحصه ان شاء الله، في الاخر ديال لا فيديو راه غادي ندير واحد المقارنه بين لي سويت اريتميتيك و جيومتريك باش نبقاو عاقلين عليهم. دابا حنا كندويو طبيعه الحال غير على لي سويت جيومتريك. في الاول ديال لا فيديو شنو قلنا على سويت جيومتريك؟ كتكتبوا على هذا الشكل، هذا هو لا فورم جينيرال ديالو. هنا كتكون عندنا يو ان، دونك يو ان كتساوي يو بي فوا كا اللي هو واحد لا غيزون اس ان موان بي. شنو هو لافونتاج ديال هاد القاعده هادي ولا هاد العلاقه؟ هو انك تقدر تحسب او 10 وتكون عندك او 5. دونك ما بين او 10 و او 5 راه كاين واحد العدد كبير. مثلا او 10 كتساوي او 5 فوا كي ما عارفيناش اس اش. شكون هو العدد اللي كاين هنا؟ هو 10 ناقص 5. يعني كنحسبوا او 10 بدلالات او 5. ممكن عاوتاني يقولوا لنا نحسبوا او 10 ولكن هما يكونوا عطينا غير او جوج، يعني نقدروا نخدموا بها او 10 كتساوي او جوج فوا كي اس 10 ناقص جوج. دونك لافونتاج ديال هاد القاعده هو كنحسب لا سويت اللي بغيت بدلالات اي وحده واجده، سواء عطاوها لي سواء حسبناها. مي في بعض التمارين الاخوان كيكون الشكل على هكا. دونك هذه كتسمى البرانسيپ دو ريكورونس. شنو هو هذا البرانسيپ دو ريكورونس؟ كما كتلاحظوا هنا عندنا يو ان، هنا عندنا يو ان زائد واحد، بمعنى ما تقدرش تحسب يو ان زائد واحد الا ما عندكش يو ان. يعني دابا هنا عندنا يو واحد، دونك نكتبوا هادشي اللي عطيناهم هنايا. شنو عطاونا؟ عطاونا كو يو ان زائد واحد كتساوي 3 يو ان، دونك هادشي اللي عندنا. وعطاونا كو يو واحد كتساوي جوج. مزيان. الا بغيت نحسب يو 3 ابارتيغ من هاد لي دوني، ها ما عاطيني يو واحد، ما نقدرش نحسبها بهاد القاعده. علاش؟ حيت الترجمه ديال هادي ها انت كو بغيتي تحسب يو 3 خاصك تكون حاسب قبل منها يو جوج. دونك يو ان زائد واحد قبل منها يو ان، يعني منك عطيك هاد لا فورمول كو خاصك تحترم ليه الترتيب. ولكن حنا ممكن نديرو واحد القضيه، هو غادي ناخد هاد لي بارامتر وردهم على هاد الشكل. يعني خاصك تولي عارف كيفاش دوز من هنا لهنا وكيفاش دوز من هنا لهنايا. دونك كما كتلاحظوا معايا عطينا يو ان زائد واحد كتساوي 3 يو ان. باغمي الحوايج اللي كيميزو لي سويت جيومتريك هو فاش كيعطيك يو ان زائد واحد كتساوي واحد الحاجه فوا يو ان، هنا ديك الحاجه شنو علاقتها بيو ان؟ واش عندها علاقه ديال الجمع ولا ديال الضرب؟ بما ان عندها علاقه ديال الضرب داكشي علاش كتسمى سويت جيومتريك. باغ كونطخ كون كنا في سويت اريتميتيك كانت غادي يكون هنايا بليس. كما قلت في الاخر ديال لا فيديو غندير واحد المقارنه باش يولي باين لكم. الوغ بالنسبه لثلاثه شكون هي؟ راه هي لا غيزون. يعني عندنا يو واحد كتساوي جوج اللي هي البروميير تيرم، وعندنا كيو كتساوي 3 اللي هي لا غيزون. الوغ الا كانوا عندي غير جوج المعطيات غنكتب لا فورمول ديالي كو يو ان كتساوي يو بي
فوا كي أس ان موان بي. داكوغ يو ان كتساوي شكون هي يو بي في هاد الحالة؟ راه هي يو واحد فوا كي راه هي 3 أس ان ناقص واحد. دابا يو واحد ديجا عندي، شحال هي يو واحد؟ هي جوج، نعوضها بلا فالور ديالها. دونك جوج فوا 3 أس ان ناقص واحد، هادي هي يو ان. دابا نحسب يو خمسة، مين قالك يعطيني يو خمسة غتجي تعوض هنا بخمسة، قالك يو ستة تجي تعوض هنا بستة. ولكن ابارتيغ من هادي لا، الا قالك يعطيني يحسب لي يو ستة خاصك ديجا تكون حاسب قبل منها يو خمسة. دونك هادي هي الملاحظة اللي كاينة الاخوان، هو ان لي سويت جيومتريك كيعطيو على جوج ديال الشكل، يا اما كيعطيك بحال هكا شكل مباشر، اولا كيعطيها لك على هاد الشكل، وانت كيخصك تكون شويه انتيليجون ولا تكوني انتيليجونت باش ابارتيغ من هاد الشكل نقدروا نوصلوا لهاد الشكل. نرجعوا للمثال ديالنا، عندنا هاد لا فورميل تاع سويت جيومتريك، وسيبوزون كو طلبوا منا نحسبوا واحد جوج ديال لي سويت، قالوا لنا نحسبوا يو 3 ونحسبوا يو 5. دونك انت كتشوف مع بالك اول تيرم عندك البروميير تيرم هو يو واحد، دونك باش تحسب يو 3 شكون خاص تكون حاسب قبل منه؟ يو جوج. واش تكون حاسب يو جوج راه ديجا عطينا يو واحد. دونك قلت لكم فاش تكون عندك سويت جيومتريك ما تبقاش مبرزط راسك بهادي، وانما عطينا الشكل الاخر تاع لي سويت جيومتريك اللي كتبناه قبيله على هذا الشكل اللي هو يو ان كتساوي يو بي فوا كيو اس ان موان بي. الوغ نعوض كل حاجه بداكشي اللي عندي انايا في المعطيات. من بعد التبسيط الاخوان كنوصلوا لا فورميل اللي كنت ديجا وصلت ليها قبيله. الوغ الا بغاونا نحسبوا يو 3، دونك دابا غادي نبدا نعوض بطريقه مباشره. يو 3 شنو غتساوي؟ غتساوي لنا جوج فوا 3 أس شحال؟ 3 ناقص واحد هي جوج. مزيان. بغاونا نحسبوا يو 5، دونك نطبق عاوتاني القاعده، هي جوج فوا 3 أس، يعني العدد اللي كاين هنايا، العدد اللي كيتذكر في هاد البلاصه هادي هو اللي كيجي هنا في هاد الأس وكيتنقص منه واحد. دونك إلا كانت عندي 5 فأنا غندير 5 ناقص واحد، دونك هي أس 4. صافي، وغادي نحسبوا كل حاجة بوحدها، وغادي نشوفوا طبيعة الحال الخارج. يو 3 كتعطينا 18، يو 5 كتعطينا 162. السؤال اللي كاين هنا اولا واحد الملاحظة اللي غادي نديرو هو في الحساب ديالنا ديال يو 5 علاش اعتمدنا؟ شكون هي هاد جوج؟ هاد جوج في الحقيقة راه هي يو واحد، دونك راه يو 5 نقدر نحسبها بجوج ديال الطرق، نحسبها اون فونكسيون ديال يو واحد ونحسبها اون فونكسيون ديال يو 3. كيفاش؟ دونك يو 5 وغنشوف واش تعطي نفس الخارج ولا لا. العلاقة الأولى كي درت يو 5 كتساوي جوج شكون هي يو واحد فوا كيو أس ان ناقص واحد، يعني 5 ناقص واحد، ونقدر نخدمها اون فونكسيون تاع يو 3. كو عندي يو 3 نعاون بها باش نحسب عاوتاني يو 5. دونك يو 5 كتساوي يو 3 فوا كيو أس جوج، ونشوفوا واش كيعطيو. طبيعة الحال نتوما تقدروا تفيغو باش واش يعطيك نفس الخارج. غنعوض بحاجة بحاجة. يو واحد هي جوج فوا كي هي 3 أس جوج، باردون أس 4، بويسكو 5 ناقص واحد أس 4. هنا عاوتاني يو 3 شحال خرجت لينا؟ 18، دونك 18 فوا 3 أس شحال؟ طبيعة الحال هنايا كانت عندنا 3 وعندنا 5، دونك كيما درنا هنايا أس جوج. دونك إلا فيغيفيتو في الكالكولاتريس هادي غادي تعطيكم 162، وحتى هادي غادي تعطينا 162. السؤال الموالي اللي مطروح عندي في هاد ليكزيرسيس هو اننا بغاونا نحسبوا ليهم لا سوم ديال من يو 3 جوسكا يو 7. نتفكر انا دابا خدام على دي زابليكاسيون اللي خاصين بلي سويت جيومتريك. سويت جيومتريك قلنا لا فورميل ديال لا سوم كيف كتكون. دونك فكيكون عندي يو بي زائد، ما كيهمنيش داكشي اللي باين، اللي كيهمني هو اخر بارامتر هو يو ان. دونك القاعده شنو هي؟ قلنا هو كندير هنا كي وكنعاود ندير هنا كي، كندير هنا ناقص واحد وكنعاود ندير هنا ناقص واحد، وكنجي للأس كان هنا أس ان ناقص بارامتر اللي كاين هنا بي زائد واحد. داكوغ، وهادشي كله فاش غادي تضرب؟ غادي تضرب في آخر واحد اللي هو باردون في أول واحد اللي هو يو بي. الطاج اللي كاين في لي سويت جيومتريك ما كيهمش انك تكون حاسب هاد الاخراني،
كيهم انك تكون حاسب البروميي تيرم هو الاول، بمعنى او 3 يعني هما بغاونا نحسبوا ليهم من او 3 جوسكا او 7. وما ننساوش اننا خدامين في سويت جيومتريك اللي لا ريزون ديالها هو 3، دونك كتساوي نديرو الكسر 3 أس شحال هي ان هنا هي 7. 7 ناقص 3 هي 4 زائد 1 هي 5 ناقص 1 على 3 ناقص 1 فوا يو بي. يو بي هي هذيك الاولى شكون هي هنا عندنا هي يو 3. يو 3 راه حنا ديجا حاسبينها، دونك غادي نبسط بحاجه بحاجه. دونك ايتيغال 3 أس 5 ناقص 1 على 3 ناقص 1 فوا يو 3. وكي قلنا ان يو 3 ديجا كنا حسبناها، جو بونس كانت عطاتنا 18 على ما اظن، والخارج ديال هذا غادي يكون هو 121. وبيان سور كما قلت لكم فيغيفيو في الكالكولاتريس. 3 أس 5 ناقص 1 على 3 ناقص 1 هي 121 فوا 18، دونك في الخارج غادي يكون هو 2178. شنو هي 2178؟ هو التوتال من يو 3 جوسكا يو 7. دونك هذا كان غير تمرين بسيط حاولنا نابليكيو فيه لا فورميل تاع السويت جيومتريك وابليكينا فيه لا فورميل ديال لا صم. دابا ندوزو لواحد التمرين شويه اللي كيكون جامع بزاف، اللي فيه اهم سؤال اللي كيطرح فاش كيقول لك مثلا ديمونطري كو هاد سويت ايت اون سويت جيومتريك طبيعة الحال. الوغ دابا غادي نحاولوا نشتغلوا على واحد ليكزارسيس بسيط. كما كتلاحظوا معايا عندنا واحد سويت يو ان، لا سويت ديفيني با يو واحد كتساوي 1 على 3 يو ان زائد 1 كتساوي ان زائد 1 على 3 ان فوا يو ان. دونك هادي راه ما سويت اريتميتيك ما جيومتريك، هادي راه سويت ديفيني باغ ريكورونس، بمعنى ما تقدرش تحسب يو جوج الا ما حسبتي يو واحد، ما يمكن تحسب يو 3 الا ما حسبتي يو جوج. نشوفوا الاسئله. كالكولي لي 3 بروميير تيرم دو يو ان اون دون في ان كتساوي يو ان على ان. كالكولي لي 3 بروميير تيرم دو في ان montre que V est une suite géométrique et donner que sera la raison de la première terme. Exprimer V en fonction de n et déterminer une formule explicative pour UN. نجاوب بحاجة بحاجة. دونك كما كتلاحظوا معايا جيت كتبت لا فورمول جينيرال كو UN زائد 1 كتساوي n زائد 1 على 3 n فوا UN. الوغ قالوا نحسبوا لي 3 بروميير تيرم. نورمالمون اي واحد ديجا عندنا في لي دوني، ها هي 1 على 3. داكور منين نبغيو نحسبو اي جوج، نورمالمون هنا راه عندي ان زائد 1 يعني هاد البلاصه كلها راه هي جوج خصني نزيد عليه، ولا قبل ما يكون جوج شنو هي الحاجه اللي زدت على 1 تعطيني جوج، دونك راه هي اي 1. بمعنى في الحساب ديال اي جوج منين تجي تبغي تعوض هاد ان عندك شي واحد يمشي يعوضها بجوج. دونك انا غادي نعاودها كو هاد جوج اللي كاينه هنا في الحقيقه راه هي او 1 زائد 1 اللي هي او جوج. الوغ اللي غنعوضو هنا غادي نعوضوها بالعدد الاصلي اللي هو 1 زائد 1 على 3 في 1 فوا او 1. او 1 هي شحال؟ هي 1 على 3. وغادي نحسبها بطريقه بسيطه. دونك هي جوج على 3 في 1 على 3 اللي هي جوج على 9. هذه بالنسبه لاش؟ هذه بالنسبه ل جوج. دونك منين نبغيو نحسبو عاوتاني او 3 بنفس الطريقه كو منين نبغيو نحسبو او 3. او 3 شكون هي؟ راه هي جوج زائد 1. دابا نقدروا نعوضو عاوتاني بطريقه مباشره بلاصه ان باش نعوضوها برقم جوج زائد 1 في القاعده على 3 فوا جوج فوا او جوج. اي جوج راه ديجا عندنا، دونك هادو نقدر دابا نشونجي لهم بلايصهم. انا درت هكا الالوان غير باش تفهموا، حيت كاين اللي نهار ليكزام هادشي كيكون بسيط ولكن ملي كيجي كيعوض بالعدد اللي عنده دونك كيكون غلط. دونك هادي اي جوج هادي او 3. جوج زائد 1 هي 3 على 6 اي جوج هي شحال؟ راه يلا حسبناها هي جوج على 9. دونك من بعد التبسيط الخارج غادي يكون هو خارج الاخوان هو 1 على 18.
ندوزو للسؤال الثاني. قالك اون في ان كتساوي يو ان على ان. كالكولي لي 3 بروميي تيرم دو لا سويت في ان. دونك ما ننساوش بطبيعة الحال كيخص نعاودو نكتبو اي واحد شحال خرجت لينا. حنا باش نحسب في ان كيخص ديجا تكون عندي يو ان. دونك اي واحد كانت خرجت لينا 1 على 3، اي جوج على 9، اي 3 1 على 18. دونك طالبين منا نحسبو في واحد في جوج في 3. دونك اون سي كو في ان على حساب لي دوني كتساوي يو ان على ان. الوغ في واحد شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي يو واحد على واحد. يو واحد على واحد راه هي واحد على 3. بالنسبة لفي جوج غادي تساوي يو جوج على جوج. اي جوج هي جوج على 9 الكل على جوج. بطبيعة الحال شنو غادي تساوي؟ كنختزلو بجوج هنا وجوج هنا. دونك شنو غادي يبقى لينا؟ هي واحد على 9. بنفس الطريقة غادي نحسبو في 3. في 3 كتساوي يو 3 على 3. يو 3 هي واحد على 18 الكل على 3. بطبيعة الحال غادي نحاولو نختازلو واحد شوية باش تعطينا الريزولت الاخر ديال في 3. غتعطينا واحد على 27. دونك جاوبنا على السؤال الاول، جاوبنا على السؤال الثاني. والسؤال الثاني بطبيعة الحال جاوبنا فيه غير على البارتي الاولى اللي هي ديال كون كالكولي 3 بروميير. نجيو دابا لاهم سؤال قالك مونطري كو في ان ايت ان سويت جيومتريك. دونك ابارتيغ من السؤال بي هما الاسئله اللي كيكونوا مرتبطين بزاف بلسويت جيومتريك. دونك كيفاش نبينو واحد لا سويت راه سويت جيومتريك؟ الا عقلت معايا لا فيديو اللي قبل اللي كنا درنا فيه لي سويت اريتميتيك درنا واحد القاعده. دونك حتى هادو حتى سويت جيومتريك عندهم واحد القاعده. نهار يقول لك بين ليا بان في ان سويت جيومتريك، يعني خاصك تمشي تبين بان في ان زائد واحد على في ان كتساوي ك واحد العدد. كما الى عقلتو في لي سويت اريتميتيك كنا قلنا كو يو ان زائد واحد ناقص يو ان كتساوي ار. دونك في لي سويت جيومتريك نو كنديرو الكسر. في ان زائد واحد على في ان خاصها تعطيني واحد العدد. بطبيعة الحال هذاك العدد خاصو يكون كيخالف الصفر، سواء كان موجب سواء كان سالب ما عندناش مشكل، المهم يكون كيخالف الصفر باش اننا نقولوا بان راه في ان سويت جيومتريك. الوغ ما نساوش باننا حنا ديجا عندنا في ان. في ان شنو كتساوي؟ كتساوي يو ان على ان. الوغ في ان زائد واحد شنو هي فين ما كاينه ان غنزيدو واحد، دونك كتولي هي يو ان زائد واحد الكل على ان زائد واحد. دونك دابا انا غير كنسامبليفي في ان زائد قبل ما ندير هاد العمليه. نعود يو ان زائد واحد بلا فورميل ديالها، هي ان زائد واحد على 3 ان الكل فوا يو ان. هادشي مقسوم على ان زائد واحد. بطبيعة الحال نقدر نختزل. دونك شنو غادي يبقى عندي في الاخر؟ غادي يبقى عندي فقط يو ان على 3 ان صافي. دونك يو ان طلعت فوق وهنا عندنا 3 ان. دونك نحيد هاد الكسر اللي كاين لتحت. دونك الخارج هو يو ان على 3 ان. هاد ان على 3 ان. دونك انا راه كيما قلت راه غير كنت كنبسط في ان زائد واحد شنو كتساوي. دابا الا نجي ندير هادي على هادي ونشوف شنو غادي تعطيني. الوغ في ان زائد واحد على في ان كتساوي في ان زائد واحد ها هي عندي هي يو ان على 3 ان، و في ان ديجا عندي هي يو ان على ان. بطبيعة الحال باش نبينو للاخوان راه هي يو ان على 3 ان فوا هذا كيولي المقلوب ان على يو ان. ودابا غادي نختازلو ان مع ان يو ان مع يو ان. اش اللي كيبقى لنا بطبيعة الحال هو واحد على 3. دونك هذاك العدد كيف داير كيخالف صفر. دونك واحد على 3. دونك لا سويت في ان ايت اون سويت جيومتريك. وكيف ما كنقولوا بما انها سويت جيومتريك فنشوف عاوتاني حتى السؤال الاخر قالك دونك في ان ايت اون سويت جيومتريك. شنو خصني نبريسيزي ليهم؟ الغيزون والبروميي تيرم. لا غيزون تاع سويت جيومتريك راه هو هذاك اللي خرج ليا بطبيعة الحال اللي خرج واحد على
3. هذا هو لا غيزون. البروميي تيرم اشنا هو؟ نجي نتفكر اول في حسبت شكون هي؟ كنت حسبت في واحد. في واحد شحال كانت خرجت لينا؟ جو بونس كانت خرجت لينا 1 على 3. نورمالمون واش كان ممكن نحسب في زيرو؟ نو، علاش؟ حيت في ان اشنو كتساوي؟ في ان كتساوي يو ان على ان. الا بغيت نحسب في زيرو خاص ديجا تكون عندي في زيرو نقسم على زيرو، دونك هادشي ما كاين. دونك البروميي تيرم هو في واحد، وفي واحد شحال كانت خرجت لينا فاش كنا حسبناها؟ كنا درنا هي يو واحد على واحد، وكانت هي 1 على 3. دونك لا غيزون تاع السويت هو 1 على 3، و البروميي تيرم هو 1 على 3. الوغ بما انها سويت جيوميتريك لا غيزون هو 1 على 3 والبروميي تيرم هو 1 على 3، نقدروا نكتبوه على هذا الشكل بطبيعة الحال. كو في ان زائد 1 كتساوي في ان فوا 1 على 3. وكما لاحظتوا راهي لا ردينا هذا لهنايا اللي كتعطينا لا غيزون. دونك هذه لا فورميل الاولى تاع السويت جيوميتريك. وشكون هو البروميي تيرم؟ في 1 كيساوي 1 على 3. مباشرة انا غنطلب واحد السؤال، هو سويت جيوميتريك الا كانت مكتوبه على هذا الشكل وطلبنا انها تكتب على الشكل الاخر ديال في ان كتساوي في بي فوا كيو اكسيتيرا. دونك كتولي بحال هكا في ان كتساوي في بي فوا كيو اس ان موان بي. دونك في ان كتساوي في بي هي في واحد عندنا فوا كيو هي 1 على 3 اس ان ناقص 1. بطبيعة الحال هادشي اللي كندير راه هو بحال القراص اننا كنجاوبو دابا على السؤال سي. السؤال سي كيقول لك اكسبريمي في ان اون فونكسيون دو ان، يعني كلشي خاصو يكون معرف، والمجهول الوحيد اللي يكون عندي في هذه المعادله هو ان. دونك نسو هادشي الفوق. الو غادي غير نكمل على هادشي اللي كنت كندير. دونك في ان كتساوي شنو كتبت هنايا؟ في واحد. واش في واحد ديجا عندي القيمه ديالها؟ وي باسكو ديجا حسبناها راه هي 1 على 3. مزيان. فوا 1 على 3 أس ان ناقص 1. نورمالمون كيما مسط، نورمالمون ما كيما مسط نخلي هادشي بحال هكا، ولكن هنا كيما كنلاحظ كو عندي نفس الاساس. دونك ممكن تخليوه بحال هكا، ممكن نزيدو نبسطو اكتر. دونك غادي تولي جوبونس هي 1 على 3 أس ان ناقص 1 زائد 1. دونك حيت هادي الأس ديالها، دونك غادي تولي كو في ان كتساوي 1 على 3 بويسونس ان. آخر سؤال، déterminer une formule explicative pour UN. هاد السؤال راه بحال هاد السؤال سي، يعني بحال كيقول لك عطيني UN en fonction de n. منساوش الاخوان لقينا كو في ان كتساوي 1 على 3 أس ان. دونك من هنا الانطلاقة ديالنا، بما ان في ان كتساوي 1 على 3 بويسونس ان ياك، وديجا عندنا كو في ان كتساوي يو ان على ان. نديو هذه للجهة الأخرى بطبيعة الحال، يعني أن يو ان كتساوي ان فوا في ان. في ان نعوضها بلا فورميل ديالها، سيتادير بحال كيقول لك عوض كلشي والمجهول الوحيد ديما يبقى عندنا هو ان. يعني بحال الا بغينا نحسبو يو ان تولي جينا الحساب ساهل. دونك هي ان فوا 1 على 3 بويسونس ان. باش نتأكد بأن هاد لا فورميل صحيحة نجي نفيريفي في واحد شحال غتعطي، في جوج شحال غادي تعطي، باردون يو ماشي في. نحسب يو واحد و يو جوج و ثلاثة، خصهم يخرجوا لي نفس لي ريزلتو اللي كانوا خرجوا لي في الأول. يو واحد باينة، 1 في 1 على 3 أس 1 هي 1 على 3. نشوفو أيضا يو جوج، دونك هي جوج فوا 1 على 3 أس جوج. شحال غادي تساوينا بطبيعة الحال؟ جوج فوا 1 على 3 أس جوج راه هي 1 على 9، هي جوج على 9. هادشي اللي كان خرج لينا قبيله. دونك يعني بلا ما نكملو الاجوبه باينين. دونك لا فيديو الجاي ان شاء الله، دونك دابا حاولت نخدم غير رابور جينيرال. لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون فيه غير لي زيكزيرسيس، لا بالنسبه للسويت اريتميتيك لا بالنسبه للسويت جيومتريك. مي قبل ما نسال هاد الفيديو كما قلنا غادي نديرو واحد الملخص شامل على لي سويت اللي شفنا من الاول حتى للاخر. دونك بالنسبه لي سويت شفنا جوج ديال انواع، شفنا لي سويت اريتميتيك، شفنا لي سويت جيومتريك. طبيعة الحال لي سويت اريتميتيك
كتكتبوا على جوج ديال الاشكال، سوا كيديروا لنا يو ان كتساوي يو بي بلس ان موان بي. لا ريزون تاع سويت اريتميتيك كنرمزو ليه ب ار، داكوغ. اولا برانسيب دو ريكورونس شناهو هو كيعطينا مثلا اي زيرو ولا اي واحد، نديرو حنا مثلا اي زيرو معندناش مشكل. اي زيرو كتساوي مثلا واحد العدد ما كيهمناش. هنايا كيعطيونا يو ان زائد واحد كتكون كتساوي يو ان زائد ار. يعني انتبهوا مزيان في لي دو فورميل بجوج، كل عدد اللي كيكون هنا ونفسه خصو يكون هنايا. هادي اول حاجه شلنا. ثاني حاجه شلنا في لي سويت اريتميتيك هو لا فورميل ديال لا سوم. كيفاش كيكون عندي يو بي زائد جيسكا يو ان، الخارج شنو غادي يكون؟ هو ان موان بي زائد واحد عامل لي يو ان زائد يو بي كل على جوج. ثالث حاجه هو فاش كيقول لك بين لي بان هاد السويت راه اوتين سويت اريتميتيك. دونك كيفاش كنبينو لا سويت بان راه سويت اريتميتيك؟ اسمحوا لي نقدر هذا الشيء. دونك هي نيميرو 3. فاش كيقول لك بين لي واحد السويت بان سويت اريتميتيك كتمشي كدير يو ان زائد واحد ناقص يو ان خاصها تعطينا واحد العدد ار. ولا قالك بلي واحد السويت بان سويت كرواسونت سهله، يو ان زائد واحد ناقص يو ان خاصها تخرج. المهم هنا ماشي بالضروره خاصها تخرج كو الخارج سواء كان موجب راه سويت كرواسون، كان سالب سواء سويت ديكرواسون. الا لاحظتوا هادو بحال بحال، يعني راه هاد ار هذا يا اما يخرج موجب يا اما يخرج سالب. الا خرج موجب يعني راه سويت كرواسون، يعني بحال في الجواب ديال هذا راني كنجاوب على حاجه اخرى ممكن تطلب مني من بعد. بالنسبه لي سويت جيومتريك، لي سويت جيومتريك لا فورميل جينيرال ديالهم حتى هي يو ان كتساوي يو بي فوا كيو اس ان ناقص بي، اولا على الشكل الاخر. دونك الشكل الاخر هو كيعطيونا يو واحد مثلا كتساوي شي حاجه، كيجيو هنا كيعطيونا يو ان زائد واحد كتساوي يو ان فوا كيو. دونك كما كتلاحظوا الاخوان عاوتاني لا غيزون اللي كيكون في هاد البلاصه راه هو اللي كيضرب في هاد البلاصه. يعني بالنسبه لسويت اريتميتيك اللي كيجمع بين يو ان زائد واحد و يو ان، ولا اللي كيجمع ما بين يو ان و ار كيكون هنا الجمع. دونك هانتوما كتلاحظوا الجمع. اما في لي سويت جيومتريك نو كيكون هنايا الضرب. دونك هادي بالنسبه للنيميرو 1. بالنسبه للنيميرو 2 يعني العلاقه ديال لا سوم وشنو غادي يكون فيها؟ كيكون عندي مثلا يو بي جوسكا يو ان شنو غادي تساوي؟ دونك على حساب القاعده اللي درنا قبيله واحد باردون كنديرو كيو هي الاولى كيو اس ان ناقص بي زائد واحد ناقص واحد على كيو ناقص واحد. هادشي كله كضرب في اول سويت اللي هي يو بي. القاعده الثالثه هو باش كيقولك بين لي واحد سويت راه سويت جيومتريك ساهله. كيجي خصك دير هنا باردون كاين يكتب في مي ماشي مشكل، كتجي كدير يو ان زائد واحد هنا راه غير باش يبينوا الفرق بيناتهم وصافي. مره بحال يو ان بحال يو في. الا درتي يو ان زائد واحد على يو ان خاصها تعطيك واحد العدد اللي كيساوي كيو. بطبيعه الحال داك كيو خاصو يكون كيخالف صفر. و ميم طون كيو الا كان موجب راه كنقولوا سويت كرواسون، اما الا كان داك كيو سالب راه كنقولوا سويت ديكرواسون. وهكا كنكونوا سالينا الغوزيمي من ناحيه القواعد الهامه لا بالنسبه لسويت اريتميتيك لا بالنسبه لسويت جيومتريك. لا فيديو الثالث ان شاء الله غيكون غير التمارين، والتمارين غادي يدخلوا فيهم شي اسئله اللي لا علاقه لهم لا سويت اريتميتيك لا سويت جيومتريك، كيكون عندهم علاقه بلي سويت نيميريك.